غالية هذا هو. السلام عليكم محبي ومتابعي اكاط الميطر، الله يحفظكم الله يخلينا رزينا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم كنتواجدوا في السوق الاسبوعي لاربعة السويله الغاني على التعريف. كتعرفوا معايا الله فات رمضان، جينا نكتشفوا الشوا ونكتشفوا نشوفوا السوق ديال البهايم والسوق ديال البقر كيفاش داير، ونضروا نشوفوا الاحباب ونشوفوا الصحاب ونشوفوا الاصدقاء. تشاهدوا معايا تبارك الله، حنا دابا داخلين للسوق، داكشي زويين كاين ما يتشاف، اللهم بارك وزد في ذلك. البهايم موجودة والخير موجود وما عندي ما نقول. الضيف ديالنا هو زكريا. زكريا تحية لشوف تي في. voilà واه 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 الدكة ديال السواق اخو زكريا في شكل منغمه وما تشربهاش في الدار، والله لا شربتيها وما تتسخاش بها. واه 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 تشرب كاس تيجرك الكاس. كان بيخصنا انس، ها انس قلت عليه هذا الخير هذا تبارك الله. ها لا كون قلتي القضية فيها اليوم السوق لا ارتاح لك يجي هذاك انس تا هو عزيز عليه الشوا، عزيز عليه، قال لك فلوس الدواء ضربهم شوا. علاش مشيتي دابا درتي شي contrôle عند الطبيب؟ هذا الشيء اللي كاين. وراه سبحان الله الانسان تيكون رافض واحد الرجع لهاد الاجواء هذه ديال السوق من بعد رمضان، يعني بعد الشهر ديال الصيام وبعد رمضان تيكون داكشي خصو يتكشف. لا ضروري ضروري. لا هو بنادم شوف، انا شي ناس شادين ال service على ال pharmacie البارح. ايه ولكن شوف، ولكن ما تنساش راه نهار العيد تيكونوا الحلويات وبزاف، وداك الشيء الاصطناعي تيكون بزاف. الكيكه كيكة راه قنبلة موقوته. قوة السكر. شنو هو بنادم ديك الحلوة؟ شنو هي الحلوة؟ الحلوة راه قاتله، سم قاتل هذا السوق. لا السوق الشريف ناشط ناشط الشريف، ما عندي ما نقول. كي داير الدعوة، كي داير السوق اليوم، كاين ما يدار، هو هادشي اللي كاين. البهايم كي دايرة اليوم البهايم؟ ما دخلتش انا انت جيتي تضربي الشوا بالصحة والراحة. الشوا راه دواء، والله الا دواء بالله. هاد الاجواء راه تنرفدوا ليها حنا الرجال، هاد الاجواء غنرخبوا على شي دكه بعدا نبدلوا المذاق ديال. هضرنا بزاف اليوم في السوق. لقينا اليوم شكون الحال اليوم؟ واه لا لا بسم الله زانده الوقت، زانده انا شكون الحال؟ انا دكه علويه، دكه حيله. شكون الحال؟ حنا دابا جينا عند خونا عزيز، جينا قتيبنات غير نص الطيبة. كي داير داكشي اخو زكريا؟ كيجي الاجواء زوينة زوينة. واش ديالنا مرحبا بك، والله الا نهار كبير هذا. اجي الصباح ديال من بعد. واه واه هذا هو العيد عندنا دابا، حنا هذا هو العيد. العيد الكبير خلطنا العيد. هما داكشي ديال هما داكشي ديال الهربان وديال الكيكه وديال المسمان وديال الغير، داكشي طلع لنا في الراس اللي يسمح لنا في رمضان. الانسان هو اللي ضرب هادشي مع الصباعه. واه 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 هضره ثاني نغمة اخرى. انا جو مرحبا بكم هنا. ما فيها البصله. والله العظيم راه السويله راه احسن منتزه دابا حاليا في مراكش هو السويله، الاربعة السويله. هما خصهم يديروا احسن متنفس ياك، ضروري زعما يديروا deuxième étage الفوق. لا سمعت قالوا انه سمعت شوف دوك الناس المسؤولين قال لك دخلوا هنا هنا بتقاد الوضعية ان شاء الله الرحمن الرحيم. انا غير بيت قد السوق. واه باش تقول بجد. نعم وعزيز اجدك اخويا زكريا ما تدير لا حرقه لا والو، شي واخا تشرب شي 10 البرار زينة والو، ني الحرقاني والو. عرفتي علاش؟ حيت داك الطيب على حقه وطريقه مشحر. لا تيحيد العطاش. منسومه اخويا. بحال راه ديما عندهم شي حاجة في يديهم هاد الناس. لا هما راه طلع طلعت هادو راه خبراء. راه واحد الانسان تلقاه من صغره واش تيطيب الدكة، هو عنده 40 سنة ولا 35 سنة. انت تقول حتى البركة فيك. تيكون داكشي يا سلام. وما عندي ما نقول، ونتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.